هي كلمة. أنا قلت هتتجوز دياب، يعني هتتجوز دياب. مش هتجوزه يا عمي، ولو طبقت السما على الأرض. هكسر لك راسك الناشفة دي. أنت عايز تفضحينا من الخلق؟ أنا قلت كلمة ولا يمكن أرجع فيها. ما عندناش حريم تكسر كلام رجالة، فاهمة؟ يا عمي أنا مرة بمئة راجل، وأنت عارف كده كويس. ولا نسيت أنا بجابت مين؟ أنا بنت كبيرة طراشنا، الله يرحمه. الله يرحمه يا ستي، ويرحمنا منك عاد. اسمعي، أنا الكبير دلوقت، والكلمة كلمتي، والشورة شورتي، وكلمتي لازم تتنفس. اسمعي كلام عمك يا بنيتي، ما تنشفيش راسك وموال. يا حكمة، دياب دهزن الرجال وملوى هدومه، وألف واحدة تتمنى التراب اللي بيمشي عليها. أنا قلت اللي عندي، ما هتجوزوش يعني ما هتجوزوش. يا بنت الحلال، الجوازة دي هيترتب عليها مصلحة كبيرة بيننا وبيناتهم. وانا لعبه في يدكم تقضوا بيها مصالحكم بعدين ترموها؟ مش كفايه ورث ابويا اللي حرمتني منيه؟ وبعدين في الكلام اللي يفور الدم ده. استهدي بالله يا حكمت وعدي الليله دي على خير. عمك صادق في مقام ابوكي وبيدور على مصلحتك. مصلحتي ولا مصلحته هو؟ قسما عظما لو ما اتجوزت دياب لتخك هيرين وتاوي جدتك وخلي الدبان لزرك ما عارف ليك يشتري جره. ما مكفهوش اللي عملوه فينا؟ كمان عاوزنا نتجوز على كيفه؟ استهدي بالله يا بنيتي وتجوزي دياب، على الأقل هيبقى ظهرك وسندك، ويعرف يجيب لك حقك من ورث أبوكي اللي خدوا عمك وحطه في جيبه. أنا موافقة، بس عشان يتجيب لنا حقنا. وأنا من ناحيتي مش ههملك واصل، وجوزك ده هيكون يدي بيده وفي مقام اخويا الكبير. يعني انا بجد مش فاهمه، يعني ايه الصبح يضربك بالرصاص وبالليل يروح فرح اخته؟ يا حبيبتي اللي عامل حسام ده تكتيك احنا متدربين عليه، مش غلط منه يعني. تكتيك؟ ايوه، عشان نشيل حركه الخصم ونسيطر عليه. والله شكلك انت اللي عايز تشلني، وبعدين افرض بقى كانت الرصاصه ردت في وشك وحصل لك حاجه، انا كنت اعمل ايه؟ تهدي مش كده، الامر بيد الله. بقول لك ايه، من الاخر كده شغلانتك دي مش مريحاني، وطول الوقت اعصابي متوتره. انا ومالك مالناش غيرك. قلت لك انا ظابط مباحث وما ينفعش اكون في اي حاجه الا المباحث. خلاص اطلب منهم ينقلوك مباحث الكهرباء. كهرباء؟ ما هي مباحث برضه. ايمان انت اكيد بتهرج يا ايمان. ايه ده؟ انا مش بهرج، انا ومالك مالناش غيرك. انت لو حصل لك حاجه احنا هنلوص. بس كده عشان هتلوصوا؟ يعني وجودي في حياتكم مجرد مصلحه؟ ما تقولش كده يا زوز، انت عارف ان احنا حياتنا من غيرك مالهاش طعم. لا برضه زعلان. بطل دلع، تعالى. من راحة إيمان. سوري. طب اهبط. بقول لك ايه؟ استنى. هو احنا لازم نروح الفرح ده النهارده ولا انت ليكي رأي تاني؟ لا ماليش، بس هنروح الفرح، بطل شقاوة.